السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو السابق شرحت لكم جدادة تاع لا ليكتير مكون القراءة. نبدأ باختصار. اليوم سأشرح لكم جدادة في الإكسبرسيون إكريت. أغلبية كتطرح إما جدادة إكسبرسيون إكريت أو الليكتور. فهاد من يعطوكم هاد جدادة الإكسبرسيون إكريت، أغلبية كيعطوكم شنو هو لوبجيكتيف من هاد الإكسبرسيون إكريت. هنا لوبجيكتيف برودوير ان تكست، على حساب داك التيب اللي عطاولكم تكتبوه في الانشاء، واش سردي ناراتيف ولا ديسكريبسيون وصفي ولا ارغيومونطاتيف جدلي، على حسب النص نتوما غادي تختاروا. كاين سيبور ديداكتيك، الوسائل ديداكتيكية، كالليفغي دو ليليف الكتاب المدرسي، طابلو، فوي، إيماج، هادو هما الوسائل حفظهم ديداكتيكية في الإكسبرسيون إكريت. قالك هنايا لي زيتاب ميتالوجيك، المراحل اللي تعتمد في هاد المنهجية اللي تعتمد في جدادة إكسبرسيون إكريت. هنايا حاولت نختصرها لكم، وانا تقد تكون جدادة طويلة، أنا حاولت أختصر ليسهل عليكم حفظها وأشرحها لكم بالعربية لتفهموها وأساعدكم في الحفظ. ليطاب الأولى كتكون فراز بريباراتوار، الجملة التحضيرية. لاكتيفيتي دو لونسينيون، المهام ديال المعلم، و طاش دو ليليف، المهام ديال الدورة شنو ديال التلميذ. لاكتيفيتي دو لونسينيون في المرحلة الأولى indique le texte support à lire، يشير إلى نص الدعم المطلوب. الإكسبرسيون إكريت ملي كيعطونا دائما كيكون واحد النص نقراوه، باش أغلبية كيقول نتا باش دير على هاديك شاكلة النص، نفس النموذج. نقراو هنايا تكست نص الدعم. fait identifier le type de texte à partir de ses caractéristiques، تعرف على نوع النص من خلال خصائصه، غادي تعرف شنو هاد التكست اللي عطاونا، شنو التيب ديال هاد التكست. هنا خصكم ضروري تراجعوا نص ديال لي تيب دو تكست باش من يعطوكم شي نص تعرفوا شنو هو هذا نوع النص، من خلاله ديروا ليكسبرسيون إكريت على نوع النص. هنا دور التلميذ لي لو تكست سيبور، قراءة نص الدعم. identifier le type de texte en se basant sur les indices précis, personnages, lieux, temps d'écriture. هنا يحدد نوع ديال النص بناء على أدلة محددة، الشخصية، الموقع، ووقت الكتابة، لو طون، كما نقولوا التصريف، الفعل، باش تعرفوا شنو نوع النص. المرحلة الثانية كاينة rédaction des premiers jets. هنايا كما نقولوا صياغة المسودات الأولى، des premiers jets هي المسودة الأولى، الوساخ كما نقولوا، صياغة المسودات الأولى. L'activité de l'enseignant précise les modalités de travail, forme de travail, durée. يحدد أساليب العمل، forme de travail شكل العمل، والمدة، les modalités هي أساليب travail اللي نعمل، يحدد شنو هما أساليب العمل. tâche de l'élève rédige le premier jet، يكتب صياغة المسودة الأولى، كتابة المسودة الأولى. المرحلة الثالثة relecture et correction des premiers jets، التدقيق اللغوي وتصحيح المسودات الأولى. غادي يكون يصححوا هذيك المسودة. encourage certains élèves à lire leurs camarades leur premier jet، هنا يشجع التلاميذ على قراءة المسودات الأولى لزملائهم في الفصل.
identifier les erreurs et les difficultés identifiées. هنا يحدد الأخطاء والصعوبات التي تم تحديدها، يعني يصحح الأخطاء والصعوبات اللي موجودة. هنايا participe à la relecture des premiers jets، يعني المشاركة في إعادة قراءة المسودات، يعني participer à la relecture des premiers jets، المشاركة في إعادة قراءة المسودات. هنا participe à la correction des erreurs، هنا يساعدهم في تصحيح الأخطاء، يعني يصححوا الأخطاء. المرحلة الأخيرة réécriture et amélioration des productions، يعني هنايا كما نقولوا إعادة كتابة وتحسين الإنتاج. réécriture et amélioration des productions، يعني يعاودوا يكتبوا ويحسنوا هذاك البرودكسيون اللي كتبوه. هنا fait réécrire et améliorer les premiers jets en fonction des indications retenues، يعني هنا كما نقولوا إعادة كتابة وتحسين المسودات الأولى وفقا للإشارات التي تم الاحتفاظ بها، يعني هذه الإشارات اللي عطاها لهم الأستاذ في الأول، يعني غادي يعاودوا يكتبوا هذا المسودة الأولى. هنايا réécrit et améliorer sa production en fonction des indications retenues، يعني غادي يعاود كتابة هذا الإنتاج وتحسينه وفقا للإشارات التي تم الاحتفاظ بها، يعني هنا إعادة كتابة هذا الإنتاج، يعني هذا البرودكسيون إكريت وتحسينه، يعني يحسنوا إلا كان شي أخطاء. المهم هذه هي الجدادة، حاولت نلخصها لكم، هي جدادة قد تكون طويلة، أنا حاولت ألخصها لكم ليسهل حفظها، خاصة الذين يجدون صعوبة في اللغة الفرنسية. يعني لاحظت هذه الجدادة اللي قبلها وسأحاول ألخص لكم الجدادة في الجرامير، ربما تطرح من أغلبية يطرحوا هذه جدادة الإكسبرسيون إكريت ولا ليكتور. حاولوا أن تحفظوها، لقد قمت بتسهيل عليكم. إلى اللقاء إن شاء الله إلى جدادة أخرى.